Pâtisserie carrée ماشية بالاناناس بال goût تاع عطر ال fraise وبال goût تاع عطر الكا اللي هي شمينغام. كامل اسرار النجاح هذه ال pâtisserie تلقاوها في صندوق الوصف. اما la génoise اللي وراك اسرار نجاحها تلقاوها في فيديو واحد اخر نحطو بعد هذا الفيديو، بالطريقة واسرار النجاح تاع الجينواز اللي وراك بكامل اسرارها. عندنا الشربات و ال crème chantilly وش خلطنا لها وكامل تلقاوهم كامل في صندوق الوصف. وحتى سعر البيع لهاد الكيكة هادي تاع ال pâtisserie تاع بنت، ديرو زيت جينواز بالعطر تاع الفراولة وجينواز وحدة بعطر تاع الشمينغوم. صدقوني هاد ال pâtisserie تخرج لكم كيما pâtisserie تاع المحلات، بنة بزاف روعة وحاجة simple وماشي compliquée، وتقدر اي وحدة مبتدئة تقدر ديرها. وهذا كيكا طلي من الفوق تلقاو عندي مستلزمات الحلاوة بزاف سهل كيفاش ديرو. ما تنسى.